واو حالة طوال شعشبيلي كلها إذا كدي لها كي يخرج لك كلها interesting. واش ناقص نديرو هادي تحكمي هذا الأطراف ما ديريش هكا نبداو شوية ماشي لازم تخرجيها سوا حبيت تسمى ما نحكمش الكوان تحكمي الكوان تخدمي به شتي وراني خدم تحكمي به ماشي هكا ماشي هكا
ما يمشيش. لازمك خشين على غير تزيدي كل الاخر لا يكفي. عارفه راني حنكمل الباغ ماشي لازم ما شفتي الفكره ديري انتي واش تحبي، ماشي ما تخليش روحك زعما ديريها سوا سوا. وخرجي لا تيج تاع لا فلا درتي بزاف. باش ما تبقاش فيها باسكو صغيره. هذه عمريهاش. شوفها كون عندك هذاك ستيلو جل تولي كدير هكا تحس بليك شغل حاجه يضرب فيها هكا. فاينل تاتشز لك في النص كيف شكون ديسيناها. انا de 30. جول Très bien. Bravo. Good job. ويجيك la photo originale تشوفوها. أيوة. Oui. Ça va, ما خسرش البابي. très bien. Wow. Amazing. Good job, Amina. Thank you. Never mind. خلاص دوك شوفيني دوك نبدا نبهركم.